السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيوات إسراء. كديري البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هاني؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكيك، وبالمناسبة غادي واحد الكريمة اللي اقتصادية وما تهش لا مقادير شي حاجة، وفي متناول الجميع. وصراحة هي كتجي متماسكة وما فيهاش مقادير بزاف. صراحة غادي تعجبكم ان شاء الله، تولي معتمدة عندكم. كيجي فيها حتى واحد المذاق اللي زوين ما شاء الله. تبعوا معايا المقادير ديال الكيك اللي غنديرو، والمقادير ديال هاد الكريمة اللي ان شاء الله غادي تولي معتمدة عندكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندي 4 البيضات، وكاس ديال السنيدة، وكاس ديال الدقيق، كاس ونص ديال الدقيق، وثلاثة الخمارات حمرين، واحد فاني. المهم انا كنفرق الصفار على الابيض ديال البيض، وكندير الابيض ديالي هو الاول كيطرب حتى كيطلع يولي اللون ديالو ابيض. هذا باش كنزيد ليه داك الصفار. انا هاد الكريمه اللي غادي نديرو عندي فيها جوج بياض ديال البيض. هادي غادي نحيدهم ونوضع هذاك الصفر بلا ما يطيح ليا، راني زدتو على هاد البيض باش نديرو في الكيك. كيف ما كتشوفوا معايا بعد ما كنطربوا هذاك البياض ديالنا، عاد باش كنزيدو ليه الصفار باش تجينا الكيك ديالنا يجينا طالع ويعطينا واحد القوام اللي كثير، ويعطينا واحد القوام اللي يكون كثير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا بعد ما كيطرب لينا البيض ديالنا مزيان وتيولي اللون ديالو ابيض، كنضيف ليه داك الصفار اللي زولنا. صافي هنا بعد ما ضفت الصفار ديالي كامل كنوضع في كاس ديال السنيده كيف ما كتشوفوا معايا. بعد اللي كيطرب لينا هاد البيض مع السنيده ديالنا مزيان وكيطلع كيولي اللون ديالو ابيض، عاد باش كنحيد كنوضع الدقيق من ورا مباشره والخمارات، وعندي واحد الفاني اللي نسيت ما قلتلكم الفاني حتى هو راني درتو. هنا بعد اللي البيض ديالنا ولا ابيض كيف ما كتشوفوا معايا على هاد الشكل، كنضيف ليه الدقيق وكنضيف الخمارات ديالي، وكناخذ شي سباتيل ولا شي حاجه اللي غادي او طراب ليا داوي اللي غادي نبقاو نهزو من التحت للفوق غير بشويه. كما كتشوفوا معايا غنبقاو نهزو العجين ديالنا من التحت للفوق غير بشويه باش ما يهبطش لينا داك البيض ديالنا كما كتشوفوا على هذا الشكل. وكنوضعوه في المول اللي غادي ندخلو الفرن. هنا راني درت كاس ونص ديال الدقيق كيف ما كتشوفوا. صافي بعد اللي كنخلطو الخليط ديالنا على هذا الشكل كنوضعوه في المول مباشرة.
صافي كيف ما كتشوفوا معايا هنا بان لي الخليط ديالنا صافي كملناه. كنوضعو في المول ديالنا بحال هكا وكنحاولو نبسطوه في المول ونديروه في الفرن حتى كيطيب لينا ونرجعو معاكم باش نديرو مزيان. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي الكريمه كاس ديال العسل عامر ديال العنبه، وعندي واحد جوج بيضات. غناخدو غير البياض ديالهم. البياض غادي نديروه في الطراب ويطرب لينا، والعسل غادي ناخدوه نديروه في شي كاسرون او شي قميله اللي غادي نوضعوه فوق العافيه حتى يغلى على هذا الشكل وتولي فيه هاد الكشكوشه بحال هكا كما كتشوفوا معايا. ومن بعد كندوزو نوضعو دوك البيضات ديالنا، هذوك البياض ديال البيض نديروه في الطراب او العجانه اللي عندكم. المهم وكنوضعوه كما كتشوفوا معايا كيطرب. من بعد كيطرب واحد شوي وكناخدو هداك العسل ديالنا غادي نضيفوه تدريجيا وهو يكون باقي سخون، وحنا كنضيفوه تدريجيا البيض ديال البيض. كيف ما قلت لكم هاد الكريمه راه كتجي متماسكه. المهم كناخدو العسل ديالنا وكنحسبو وكنديرو معلقه ونحسبو واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة ونضيفو معلقه ونحسبو تاني ونضيفو معلقه حتى كنكملو هذيك الكميه اللي عندنا ديال العسل. ومن بعد ما كنكملوها كنخلوه واحد 10 دقائق يطرب لينا حتى كيولي اللون ديالو ابيض وكيولي على شكل كريمه، كيولي متماسك. واللي باغي يدير شي نكهه ديرو نكهات فاني او فلو، غير هو النكهه تكون بودر ما تكونش شي سائل. كما كتشوفوا معايا الكريمه ديالي بعد 10 دقائق ولات على هذا الشكل، اللون ديالها ابيض بحال كريم شونتي، بحال اي كريمه كتجي هائله. ما نعاودش لكم على المذاق وحتى على الكثافه ديالها. تقدري تزيني بها الكيك ديالك، وكنتمنى تجربوها صراحه راه كتجي غزاله وبمقادير خاصين. اي واحد يقدر يصايبها. كيف ما كتشوفوا معايا صافي الكيك ديالنا بعد ما طاب حنا بسطنا هاد الكريمه ديالنا من الفوق، مشى لي داك المقطع باش كنت كنزوق. المهم كيف ما كتشوفوا معايا عندي بقى لي غير هاد المقيطع. المهم الكريمه ديالنا كتجي على هاد الشكل، راه تتجي هائله. كنتمنى تجربوها، واللي شاف الفيديو اعمل لينا لايك. وشكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم، وكنتمنى تزيدوا تدعموني. وشكرا بزاف المتتبعين الاوفياء. وهاهي الكيك ديالنا بالصحه والراحه. وفي الزواق يمكن لكم تذوقوا باش ما كان انا كان عندي غير هاد الفاني اللي كتشوفوا معايا بحال هكا، حاولت نزوقها بحال هكا. وكنتمنى لكم صحة جيدة إن شاء الله. وشكرا بزاف.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.